السلام عليكم. اليوم جبت لكم وصفة صحية وطبيعية 100% لمرض بالسعال، عندهم السعال، خاصة الأطفال وكبار السن. هذا وقتها يعني الناس بزاف اللي تمرض مع هذا الجو البارد. نبداو على بركة الله بالمقادير. مقاديرها جد بسيطة، موجودة في أي بيت. نبداو على بركة الله. المقادير تاعنا اللي فيها حبة بصل تكون كبيرة شوية، عندنا راس توم، طرف تاع زنجبيل طازج يكون جديد ماشي يابس، وعندنا كمية تاع عسل حر. نجيب دركا كيفاه نخدموها. نجيبو بلونشا تاعنا نقطعو فوقها البصل والخضروات، ناخدو البصل تاعنا نقطعوه، لازم يكون الموس تاعك السكين تاعك يكون ماضي هكا. بعد ما قطعناه هكا ناخدو ملعقة هكا تكون، نفرغو نحيو البصلة داك في اللوب تاعها، هكا حتى نفرغوها الكل. كما تشوفوا هكا، شوفوا كيفاه هكا. هاني فرغتها مليح. هذا تخدت تحت الضيبيح. ديري في وصفة أخرى، قطعي طراف ديري له معدنوس، ديري له زيت الزيتون وتاكليه حتى هو جد مفيد للصدر. ناخذ الثوم تاعنا نقطعوه طراف صغيرين، جد مفيد للسعال، الربو. البصل مفيد جدا للسرطان، كلهم مكونات صحية. الزنجبيل جدا مفيد للقصبة الهوائية، أتمنىكم تجربوها. هكا ها بعد ما خلصت الثوم تاعي قطعته حطيته في الصحنة. دوكا نجيبو الزنجبيل تاعنا ونقطعوه حتى هو قطع صغيرة. الزنجبيل مفيد جدا للربو، الجهاز التنفسي. هاكو تشوفوا بمقادير بسيطة موجودة في كل بيت. نقدروا نديروا وصفة ثقيلة من السعال، مفيدة جدا للسعال، أتمنىكم تجربوها خاصة في هذه الأيامات. الأطفال تاعنا مرضى بكون يعني ربي يشفيهم. هكا نجيبو درك البصل تاعنا اللي فرغناه، ناخذ الثوم تاعنا نعمرو البصل تاعنا بالثوم، كما راكم تشوفوا. من بعد ناخذ الزنجبيل تاعنا نزيدو نضيفوه الى الثوم، ناخذ درك العسل تاعنا. شوفوا الله يبارك، العسل تاعنا حر، ماذا بين يكون حر تاع النحل. نضيفوه الى البصل تاعنا، الى الثوم الزنجبيل. وصفة رائعة مفيدة جدا، أتمنىكم تجربوها. واللي مش مداير ابوني نتمنى انه يابوني. شوفوا شكلها النهائي.
نظفكم مليح وخليوها تبات ليلة كاملة، وغدوة تاكلوا وحدة على المغرف عند الفجر قبل الفطور صباحا، وفي الليل تاكلوا مغرف عند النوم. هكا. هاو بعد ما عمرناها دوكا نجيبو الغطاء تاعها ونغطيوها هكا، خليوها ليلة كاملة، وغدوة صباح ناكلو مغرف على الريق ومغرف في الليل. نتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم، ودعموني بلايك وابوني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.